تخيل معي، اما للمحامية غالية سعد باترونة. ليش أنا ما بحق لي يكون في عندي أولاد؟ أنت ما شبعتي من الكذب؟ حياتك عبالي يكون حلم وأوعى منه. شكلها أم الجون عاملة السبعة وذمتها بحياتها. رح يغلى عليك أغلى شي عندي. يا عيب الشوم عليك وعليها. بس أنا كنت عايشة معك أكبر كذبة لأنه ما عرفتك على حقيقتك. أنت أمي وبس. كل عمري الأخير أنا بحياتي ما كنت الأول. أنت قدمتي لي ما بيتمن بمصاري، أنت أعطيتيني بدل حياتي اثنين. شو بدك تحكي يا أختي يلي طعنتيني بنص ظهري؟ أنا كنت هز أرض المحكمة، هلأ شو؟ عم بخسر دعوة ورا دعوة ورا دعوة وعم بخسر حالي وراها. أنت عم تحكي مع شخص كل نهار بحياته هو وقت زيادة. بهذا البلد لا الأخلاق ولا المبادئ بينفعوا. مثل ما أنت تعبتي أنا كمان تعبت. It's now or never. أنا ما بستاهل كون أم. بواب جهنم رح تنفتح عليهم، رح أفتحهم كلهم. بس الخيانة مش بس بالجسم، أوقات الكذب هو خيانة. الحياة ظلمتني، فظلمت كتير ناس مرقوا بحياتي. مين بحس فيي؟ ما حدا. مين بداريني؟ ما حدا. تكرار بعلم الحمار. هذا من فضل ربي. كيف تعملوا فيي هيك؟ بدنا انه ما بدي احكي معه. لا ابكي ولا بعرفك ليوم الدين. جاي يعلمكم تتحايلوا على القانون. فجر ما بقى فرقة معي شيء بالقانون. يا انت بتقلها الحقيقة يا انا بقول لها اياها. يا انا اضعف وحدة بالدنيا كلها. يا الله.